هذا نخليه طعم لكم زي العش، زي وش، زي العش. نوهم هاي حيوانات به علشان ما يبين. حطينا ضمة خفيفة عليه زي كذا. يا لون التعب. يلا
لا يا رب لك الحمد. التعب فل. ودبتي يا الربع والله ودها تخلص ان شاء الله. انا بس تكمل لي هالطبخة بس. خلينا نشوف الطبخة. بسم الله الرحمن الرحيم. يا سلام. أنا نقلبه على جهة الثاني. بسم الله. بسم الله الرحمن الرحيم. يا سلام. الله يطول عمرك. بسم الله. يا سلام. ذريتها بهالشنطة وهذا الشكل النهائي. يا سلام ما شاء الله تبارك الله. بسم الله الرحمن الرحيم. شوف مع هالزغلول هذا فرخ الحمام. اللهم لك الحمد والشكر. خلاص بسم الله. يا مساكم الله بالخير. أكيد تعرفون الموقع هذا موقع اللي حول مشباكي لا كاميرا. أول شي ذواني الربع لا كاميرا لي تقريبا يمكن عنها 8 أيام ما جيتها، وقلت خلني أجيها ذوان وإن شاء الله أنا مصوره. وهو ترى خطأ إني أطول عنها يعني المدة هذه، لأنها هي لو صورت شيء يعني مهم زين لقطات زينة، لو كثرت التصوير، لو جاء طير ولا جاء ذيب ولا جاء حسني وكثرت التصوير به تلغي، لو انه مهم غير تمسح. فعاد لازم كل يوم يومين 3 مرة، لكن المسافة بعيدة بالحيل يا الربع. وذوان طال عمركم ان شاء الله ودي عمدها واخذها سواء مصورة او مي مصورة، لان البطارية ذواني مصدها انها ما تطول طولة بطارية، لكن بدي شيك على بطارية اشحنها ومنها شيك وش اللي صورت. واكيد هن كاميرتين، لو واحدة يمكن مصورها اكثر من 500 مقطع او 400 هو عليها. شوف الطريقة طالعة. تعرفوا شو هذا؟ هذا يسمونها الشنير اللي لونه القطع. اللي ما يعرف الشنير يعرف يمكن القطع لونه القطع، واللي ما يعرفن كلهن زي حجم الدجاجة الفروجة الصغيرة اللي عمرها أقرب مالها بها8 شهور حولهن. هنا لكن أنا ذوان طال عمركم بالاتجاه داخل الكاميرا ودوي حتى ماني على جيبي، راح طال عمركم مع خويي وأغراضي ناقصة. اي بالله حتى الشنطة اللي المفروض انها تكون معي علشان احط البطارية والكاميرات بيها ما هي معي، يعني الحين غير ازمهن بيدي ويتعبني شوي، لكن الشنطة هشوف
تريحني من شيء واجد. اي هذا الموقع وصلناه والحمد لله. بس خلينا نول نشوف وش علوم الكاميرا وش هي مصورة وش هي مخلية. يا سلام. شوفوا طال عمركم نشوف احنا وياكم بإذن الله سوا. هذه كاميرا الربع وهذا الطعام اللي انا حطيته بهذا. اي بالله طال عمركم هنا يا اثر الطيور دقات بلا الدق. اي بالله يلا. طبعا يا الرب الله يمسيكم بالخير. شلون زعمنا كاميرات مع بطارية. طبعا في بديل عن البطاريات اللي يجينك صغار، بطاريات صغار حقت الريموت اللي مقاسين قدر هالاصبع زينات. لكن انا هذه علشان انساها وعلشان ما اظل اشتري حجرات شريت هذه مرة واحدة تشحنها وتطول معك. لكن انا ليه وقفت ثوان هني ودي اسولف علشان الشنطة. ميزة الشنطة انك طال عمرك تزم البطاريات بيها والكاميرات على ظهرك وتمشي. لو انا ماسك هاللوني انتم تشوفون البلاد واعرة صح؟ لو تدعثرت وانا ماسك هاللوني قرتهن ومسكت نفسي. قرتيلهن هذول اللي قرتهن طشيتهن تكسرن وشوف عاد وش يصير عليهن وانسان مصورته شيء زين تتعب عليه تخسرهن. يعني هذا اتكلم من مزايا الشنطة ان يديك يكونون فاضيات. لو تدعثرت ولا شيء تمسك البلاد يكونون الشنطة فيها الأغراض ومسكرها 100% ما يصير عليها شيء. إيه. ويلا بدنا نكمل مشوارنا مع وعر لما نطب على خوي وعاد أشوف وش اللي موجود بيها. إن كان شيء زين أبشروا بخير أنزلها لكم وتشوفونه تستمتعون. ما في شيء المعدة. أنا والله ودي لكن عاد المعدة.